انت صحاب لك غادي تصيفطي ليا هو ال signal قايله بوجهك حمر، حيت حق عندك شي وراق ديال 36 ولا ديال شي مشاكل عقليه، صحاب لك شنو صافي كلشي مسموح. ابتداء من غدا نتوما غتشوفوا ماشي غنقلب كازا، اللي غيتقلب في كازا يتقلب في كازا، واللي غيتقلب في فرنسا غيتقلب في فرنسا. و les associations de protection de l'enfance غدا صباح غتنوض فيهم العافيه، صافي ونوضوا تبكيو. D'accord، مازال رضا ما عندي غرض، c'est فيه يكفيه ماشي مشكل، c'est اليوتيوب والخلاص يوتيوب. Mais واحد جوج ولا ثلاثة د الناس اللي هدني حتى هما يطرب. جبدتوني، تعديتو عليا، فتو الحدود، درتوني طريق pour créer du contenu. استحملوا وبداو تبكيو في الصفحات ولادي، والاخرى تقول لك انا مالي هادشي انا ناري. نتوما سحب لكم السيبه. كيحد على شي هجوم خاصو يتربى، حيت je n'ai rien dit de mal. Encore une fois، كون انا ضحكت على شي وحده مشات للجامع وبقى فيها الحال على une situation، كون انا بعدا ما نقدرش نديرها، ولكن هما داروها ماشي مشكل، حيت انا ما احترمتش حرمات الجامع. Ah bon، طليتي بالصباغه ديال الضفار وانتم مالكم؟ الصباغه ديال الوضوء، انتم ما عارفينش كاينه الصباغه ديال الوضوء كتخلي الماء يدوز، ما فراسكمش؟ ولا هذيك حلال على الاخرين ولكن انا لا. خارجين وسط البحر وفي bateau داكشي. المشكل ديالكم هي انا، ويسحب لكم غادي تقدروا تبعطيوني، راه ما غتقدوش عليا واخا ديروا ماشي السي.